الراديو ديال الحديد ديال الصدر هذا واقيلا ديال ياك عباس. السر هذا عندي ديال الظهر هنايا، راه عندي. نشوف. هذا هو، هذا ها هو ديال اللي عندي. هذا هو ديال، هذا هما الحديدات اللي قلتي لي عندك في الظهر، هما هادو. هما هذوك. هما ها هو راه كاينين عندي هنا حتى ديال اليد، ما فين دار الخدم راه. هذا هو الراديو ديال الظهر. ها هو الحديد، ها هو الحديد اللي عنده في الظهر هو هذا. عندي هنا شويه ديال المهم هذا هو ال dossier ديال الطبيب، واش كان كيدوز عند الطباء. ها هو هذاك اللي دابا كيعمر هذا الماء هذا باش كيوفروا التدواش والتبيض. ها انتم، يعني مسكين هنايا مكرفص هنا بالمعقول. كرفيسه فايته فايته. مكرفص هنا. ولكن الحمد لله. الحمد لله. هادشي ما عطا الله، لان هاد البلاد كطالب الصحه. دابا انت السي اسماعيل، دابا انت اللي خانك هي الصحه اللي خانتك. الصحه هي. يعني دابا حنا ملي شفنا الحاله ديالك غادي عذرناك عذرناك. انا اللي كنطلب مع خوتي المغاربه، اللي يطلب في الدنيا ديالو يطلب صحته تبقى له، ما يطلب حتى شي حاجه في الدنيا من غير الصحه. يعني الصحه هي كل شيء. انا حاسس بالصحه منين خانتك؟ عرفت القيمه ديالها شنو كانت. القيمه ديالها. القيمه ديال الصحه هي كلشي، هي راس المال ديال بنادم. الا لو كانت الصحه نعيش فين ما كنت والله. بصح. نعيش ونعيش راسي ونعيش ولادي، ولكن الصحه دابا الله غالب. دابا انت خانتك الصحه سي اسماعيل، دابا انت خانتك الصحه، وحنا ملي وريتينا الراديو ديال التدواز والوراق ديال الاخر، يعني شفنا في يديك في الاخر، حنا بارطاجينا مع الناس. الله يجازيكم بخير. اللي باغي يشري الجنه هو كيخصو يجي يتعاون معاك الصراحه. الله. الوالدين يتعاون معايا غير شي سكنه كاع نقرب. تقرب الوليدات، يعني يقراو كما قلتي لي. فين نقري وفين تخرج المراه بوحدها، لان المراه دابا ما تصلح لاش تسوق من هنايا، لان الغابه خصها تعرض للحديد القدره. راني عارف اللي كاين السي اسماعيل، راه باين كلشي اسماعيل. العروبيه راك عارف كي دايره، المراه ما خصهاش تسوق بوحدها باش تقضى لي ولا باش تجيب لي ولا. خصني نمشي معاه، كنمشيو ب 40 درهم ديال المركوب على الساق. السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير هانيه، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا لواحد البلاصه في مداود، بعيد على هرمو تقريبا واحد 16 كيلومتر على رباط الخير. جينا عند واحد الاخ، ها هو السي حسن. السلام عليكم. السلام سي حسن، بخير لاباس؟ هانيه بخير. الله يبارك فيك. اليوم الاخ ديال السي اسماعيل، الكنيه ديال مخشون. مخشون اسماعيل، déjà دار قصيده هنايا تقريبا هو وخوت ديالو، وتكرف واحد التكرفيصه ما تصورش كي دايره، تهرس من ظهرو من صباعو، وما كاينش اللي ما تعطالوش حقه. بالوليدات. وعنده الوليدات. واليوم غادي نمشي نشوفوه وندخلوا دارو، غتشوف partager معكم. لا. يلا سيدي مرحبا، غتشوفوه. هادي الفيديو تبعنا. هاد البلاصه هادي في مداود. مداود، مداود دوار نص عمر، كنديرو حنا دوار نص عمر. هاد البلاصه سميتها مداود. دوار نص عمر. دوار الناس عمر. هي شويه صعيبه، معزوله، ماشي حتى ال chantier راه صعيبه شويه باش تدخل. لا انا ملي جيت بالطوموبيل شويه الطريق صعيبه شي شويه. صعيبه. المهم حنا ضيقه، وهذا ضيقة. راه الا تلاقى معاك شي واحد راه ما يقدرش يدوز. يدوز. الطوموبيله كبيره راه ما تقدرش باش تدوز. اجيو من هنا، هاد من هنا. زيدوا. انت مسكين كان طاح له هاد الشيء. هذه هي الحاله ديال كان كيدير هنايا شي بهايم، كان كيدير هنا شي بهايم وطاح له هاد الشيء على هاد البهايم، وما لقى اللي يصوب له هاد الشيء. ها انتم كتشوفوا الخوت، ها انتم شوفوا الحاله ديال السيد، ها انتم كان كيدير البهايم هنا وطاح ليه هاد الشيء كامل. ها شوفوا الحاله مسكين فين كاين. ها انتم شوفوا هنايا. الفران فين كيدير الخبز مسكين، ما مدرقه ما والو كاين. شوف الفران فين كيدير الخبز، شوف مسكين كي الحاله ديال كيديرها. ها انتم هنا كيطيب الخبز. صافي. هذه هي الدار جدو مرة. سي اسماعيل خرج عندنا. هاك اسماعيل هنايا. وقف غير. السلام عليكم. اسماعيل بخير؟ هانية بخير، لاباس؟ هانية كلشي بخير؟ مرحبا. لاباس؟ بك، كي داير؟ هانية؟ بخير الحمد لله، الله كلشي يبارك. بخير. لاباس. هذا هو الاخ اسماعيل اللي وقع ليه l'accident. ها هو، شوف يدو كي دايره. الله قربوا يبارك. شوف. الله يجازيك بخير. وعنده الحديد في الظهر، ياك؟ الحديد في الظهر. عندي الحديد في الظهر. مسكين هو كيعرج، هذا هو اللي دار l'accident. عندي. وهذه هي الحالة ديالو. واه. شي كي دايره. انت فين ساكن؟ شي ساكن هنا ساكن، وهاد الدار اللي قلت لكم طاحت له هي هذه. والسكنه حتى السكنة ها ديال الحالة التراب. ديالو، خليه يشوف. الشتا كيهود علينا. ما فين ساكن غير ولينا سي إسماعيل خرباص دخل داخل. وصافي. هاد الزينة ديال ها فين كنخليو العافيه، ها الميني ديالنا، الكوزينة. هي كاين شي ضو هنا؟ كاين. ها هو مساكن فين كيكونوا. واه. هي الحالة ديالهم، هذا هو ال cheminée. ال cheminée ديال العافيه. هذا هو الفران. واه. والتلفازه عطاوها لي غير الناس هذا السبيل. وما ديال الحالة ديال سي اسماعيل. هذه الشيء غير كيكون الشتا كلشي كيهود عليه. دابا ملي كتبقى طيح الشتا كيبقى يقطر عليك سي اسماعيل؟ كيقطع لنا الدار، هادشي ديال التراب وتكل التراب، بقى غير هاد الطلوعه وهادشي بقى هكاك، الماء كيهبط. كيبقى يقطع عليكم الماء. كيهبط. هاد في هاد الايامات دوزات مر على هادشي، وما كان فاش كتكون الشتا كتكون عندنا الحالة صعيبة بزاف. سي اسماعيل، ما يمكنش نتفضلوا تورينا دوك الوراق ديال الطبيب اللي قال لنا مرحبا. السيد؟ وها هما، مرحبا. ومن بعد غادي نبارطاجيو مع الخوت. مرحبا، ها هما، غادي نوريك الوراق ديال الطبيب، هما عندي هما. آه، بسم الله. هادي ها الوراق ديال الطبيب كيبانو، ها هما. ها شو سي اسماعيل. واه. هذا هو الحديد. هذا هو الحديد اللي عندي في الدار، كاينين هنا التصاور اللي عين نجبدهم لك، هما عندي ال sac ديال واخا سي اسماعيل. ال sac ديال 2 دراهم ديال هاد التصاور هاد، ها هما، لا التصاور الاخرى هادو ما كاين عندي شي، ما كنشوفش حتى نظن. يعني ماشي حاله وحده ولا. واخا، دابا شنو هذا؟ واش هذا؟ هذا هو سيدي. الراديو ديال الحديد ديال الصدر هذا واقيلا ديال ديال كابل. الصدر هذا عندي، ديال الظهر هنايا راه عندي. نشوف. هذا هو، هذا ها هو ديال اللي عندي في هذا هو الحديدات اللي قلتي لي عندك في الدار، هما هذا. هما هذوك. هما ها هو راه كاينين عندي هنا حتى ديال اليد، ما عرفت فين دارت فاطمة الزهراء. هذا هو الراديو ديال الظهر. آه، هو هذا. ها هو الحديد اللي عنده في الظهر هو هذا. هذا يا سيدي، عندي هنا شي ورقة ديال المهم هذا هو ال dossier ديال الطبيب باش كان كيدوز عند الطباء. ها هما مازالين هنا، هذاك اليد ديال اليد. اليد، ديال اليد. ها هو الراديو ديال اليد، ها هي اليد، شي صبعان فين مهرسين. كيبان تما. مازالين عندي هنا. رجع الضو، رجع الضو. والنص ديال الوراق شي خليته في السبيطار، شي ما عاقلش دابا حتى. ها هما الصبعه ديال فين مهرسين. حتى الشيء الراس ديالي تقص، الراس ديالي ما بقيتش كنعقل حتى من دابا والحمد لله على ما عطا الله، اللهم لك الحمد. والحمد لله سي اسماعيل. الحمد حنا لله. المهم هذا الفيديو غادي نشاركوا مع الاخوان، وكنتمناو ان شاء الله الا كتب الله اي والله. يديروا يد الله. الله يكثر يخرجوك من هذا الله يجازيهم. الترفيس ومن هذا الحالة. من دار الخير، الله يكثر خيره. امين. الله يقوي المحسنين، راه المغاربة ديالنا لاباس عليهم وراهم محسنين وراهم كيتعاونوا مع الدول وكيتعاونوا مع هذا، راهم ولاد الخير. والله ينصر سيدنا. آمين. والله يشافيه ويشافي المغرب كامل اللي اسماعيل، بغيت نسولك، شحال كنت وليدات؟ عندي ثلاثة ديال الوليدات، جوج بنيتات والولد. والولد؟ عندي والبنت كبيرة كتقرا في ال cinquième. بنت كبيرة في ال cinquième. الاخرى كتقرا في السابعة والدري كيقرا في الرابع. والقضية ديال ال trans كيمشيو في ال transport، واش كاين عندكم مشكل في ال transport ولا ما عندكمش مشكل في ال transport؟ عندنا المشكل، كينزلهم في الغابه. دابا البنات كبار كينزلهم في الغابه، راه كيجيو تقريبا كيلومتر وشي حاجة على الرجل عاد كيوصلوا للدوار. كيلومتر عاد كيوصلوا عندكم لهنايا؟ عاد كيوصلوا. يعني والبنات والغابه؟ الغابه. يعني البنات خطر، كاين فين كتجي 6 فايته المغرب. كيجيو في واحد الخطر صعيب. راه ما كيوصلوا هنا، انا ما كنقدرش نلحق. اللي عندهم والديهم صحاح كيلاقيوهم كيحضوهم كذا. عندنا الحلوف في الغابه، عندنا بزاف ديال الحوايج. وانا ما كنقدش، ما كنوصلوا عندي. يعني انت الحالة ديالك ما ساعدتكش باش ما تمشي تعرض كنساعدش البنات. انا دابا الحالة ديالي، اولا السوق غير كيطيح الشتاء ويكون الثلج، ما عندي كي غندير المعيشة باش نتسوق من هنا نمشي نتقدى من هرمو. من هرمو. ما كنقدش الا ما كانتش معايا المراة تهز لي القفه ولا تهز لي ال sac. يعني ما كاينش مساعدة. لا، ما عندي. انا الطبيب من عليا، ممنوع عليا 5 كيلو ديال الثقل نهزها من 5 كيلو الفوق، لان عندي الحديد في الدار، عندي الرجل صافي تكتف لي، عندي اليد مريض. اجي لنا السي اسماعيل. ها انتم الاخوان، السيد راه كيعرج من رجلو. عندي ها هو. الرجل ديالي. وعنده اليد ها هي. اليد ما كان طويش، ما كان نجمعش الصبابع. وعنده هنا في الظهر واه، الحديد. الحديد. هو دابا على حسب اللي كيعاود الناس اسماعيل، transport كيحطوا وليداتو وبناتو، تقريبا البنات كيحطوهم في الغابة باش هو ما عندوش الصحة باش يتعرض لدوك البنات. والو. حنا كنتمناو ان شاء الله الا كتب الله غير الا كانت شي مساعده، اما غنشريو له شي سكينة ان شاء الله في رباط الخير هرمو. نقرب غير نقري الوليدات. يقرا غير الوليدات. هادشي كامل غير على حساب الوليدات. هادشي اللي كنتمنى عند الله تعالى. يا سي اسماعيل زيد كمل لينا. غير نكون نقري ولادي ونجمعهم يبقاو يروحوا عندي، يعني يروحوا ويكونوا قرابين حدا المدرسه، ويكون بزاف ديال الصعوبات اللي باش كنعاني بزاف بزاف عندي، لان البلاد صعيبة وانت كتشوف الجبال والثلج راه كاين فين كيسد علينا هنا 10 ايام، كيعطي الله كيطيح الثلج هنايا. كيطيح الثلج وكيكون الحال قاصح، ما كنقدش انا نتحرك، لان كنمشيو للقودرون منين دخلتو في الغابة. دابا من القدرون لهنايا شحال كاين ديال الكيلومتر؟ 2 كيلومتر وشي 800. دابا ديال كيوصلهم غير ديك الهبطه من داك الدار منين ركبتو الهابط ما كينزلهم النقل، ما يطلعش من داك العقبة من داك، لان عندنا الطريق خطر، عندنا واحد القنطرة ما كيقطع. هي ماشي مشكل، حنا فاش نكونوا غاديين نبارطاجي مع الناس، غنصورهم الطريق. داك الطريق وداك الشورى. نبارطاجي معاهم. اي تما كينزلهم كيكملوا على رجله، اللي عنده التليفون كيشعلو، واللي عنده ال pile كيشعل، la tréquie كيشعلها، واللي عنده هذا كيجيو في الظلام. والبنات دابا صعيب عليهم الحال. دابا بالنسبة للبنات صعيب عليهم الحال. صعيب الحال خطر. كما قلتي كاينه الغابة، كاين الحلوف. كاين الحلوف، كاين كيكونوا الزفريه. الزفريه، يعني الوقت خايبة. الوقت خايب. الوقت خايبة. خطر علينا هذا الشيء، كنغامروا بالوليدات. وانا ما نكذبش عليك، هذا الشيء راه مرضوني هاد البنيتات، ما سخيتش بهم، كينجحوا العام على العام ما عمرو خسروا. عندي الولد double. يعني تبارك الله عندك بنيتات كيقراو. كيقراو ما كيخسروش. يعني غير اللي باش غادي يزيدوا هذا خصك شي سكنه. نقرب العالم الحضاري، نكون في العالم الحضاري، ما نبقاش في عالم قروي. العالم القروي انت كتشوف كيخصو بنادم صحيح. اللي غيقدي يكون كيخدم البهيمة، يكون بزاف، يكون كيقدم شي على رجله. انا ما قديتش، ما كنقدش نمشي ولا نجي. ويصوب الله سبحانه وتعالى. الله تعالى الله يجازيكم بخير. حنا كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يشوف لكم الوالدين، يعني اي حاجة. ومرحبا بكم مرة اخرى ان شاء الله يكتب الله. المهم حنا هاد la vidéo اللي غادي نخليوه في القناة، انا ما كرهتش تقول لنا التليفون ديالك القناة باش. هي النمرة ديالي 06 22 86 01 28، اسماعيل مخشوم. سي اسماعيل من دوار المداوم. عاودهم من التليفون، قولها غير بشوية ووضحها لهم، ما كاينش اللي ما كيفهمش. 06 22 86 01 28. سميه اسماعيل مخشود. اسماعيل مخشود. وما هي التليفون ديالو الاخوان راه خلاها لكم في الشاشة. هي النمرة هذا اللي بغى شي حاجة يتصل باسماعيل باش ما كاين شي حاجة. انا اللي باغي يوصل حتى لعندي كنتمناه. اللي بغى يوصل عندك سي اسماعيل دابا بالضبط باغي يجي عندك لهنايا. يعني كيخصو يجي رباط الخير. يعيط لي. عيط لك وغنشوف كيفاش ندير انا، نهضر مع شي حد اللي غادي يجيبو حتى لعندي، ولا نلاقيه، يعلمني بنهار نلاقيه. نقول له البلاصة فين نتلاقاو في هرمو. صافي. المهم هاد رباط الخير راه كاينه تقريبا بعيدة على صفرو بواحد 50 كيلومتر اللي بغى يجي من صفرو، واللي بغى يجي من فاس بعيدة عليه تقريبا بواحد 100 كيلومتر. اللي بغى يجي رباط الخير هرممو، ومن هرممو لهاد البلاصة هاد المداود كاينه تقريبا واحد 16 كيلومتر اللي قال لي قبيلة. 16 كيلومتر. واحد 16 كيلومتر. المهم اللي بغى يجي يشوف اسماعيل مخشون ها هو. اللي بغى يجي للمداود يسول عنده يجي direct. اللي بغى اللي ما قدش يجي غير لرباط الخير ويتصلوا به ويتعرض به. وهادشي اللي كاين على الراس والعين. الله يجزيك بالخير. حنا كنطلبوا الله. والله يرحمكم ويجازيكم بخير. الله يرحم الوالدين. اللهم امين. الله يقوي. داك دار الوضوء ديالي. شوف هاد دار الوضوء. هذا هو الطواليت ديالنا. هذا هو الطواليت. هذا هو الطواليت ديال سي اسماعيل مخشون. ها انتم شوفوا الحالة ديالو مسكين. شوف الماء سي اسماعيل. واحد الدقيقه، هاد الماء هذا ملي كتعمروه؟ هاد الماء هذا كنجيبو سيدي واحد ال tuyau، راه جايبينه من الجبل، كيديروا له النوبة في الدوار. نهار كتجي عندي النوبة ديالي، شريت هاد البانيويات وهاد السطوره، كنعمر باش النوبة اللي غدا ما تكونش عندي النوبه. باش الا بقيت بلا الماء، ما عندي لا بهيمة علاش نجيب الماء، ما عندي حتى حاجه، بعيد عليا الواد. وكنعمر دابا هاد السطوله، وهاد الشيء كيكونوا على حساب التدواش، على حساب هذا، على حساب الصابون، على حساب كذا. كنعمر هاد الشيء حتى كدور عندي النوبة ديالي دور اخر. اه، كتجي عندك النوبه. آه، كدور النوبه، كندير نوبه انا وخاي والجيران، عاود كيدور عندهم النوبه. في هاد الساعة هادي الماء موجود، الحمد لله. من دابا لين غير كيسخن الحال، من شهر 5 الفوق كينقص الماء، كدور نوبه على يومين. على يومين. على يومين. يعني اذا خاص الماء ولا بغيت هذا، خصك تصبر على يومين والسلام. ها انتم الاخوان، ها انتم اسماعيل، نشوف واش كيقول. الضوء المحسنين، واحد السيد الله يجازيه بخير، هو اللي دار لي المكانة ديال دابا بالنسبة للضوء، شي محسن هو اللي دخل لك الضوء لهنا؟ المحسن الله يجازيه بخير، جا عندي، هو اللي جبرني في واحد الحاله، كنت شاد غير الخيط على خاي، جبر عندي شي خيوط ديال الضوء. قال لي كيفاش؟ قلت له شنو، ومشى تعاون، طلب الناس الله يجازيهم بخير، ودار لي المكانة ديال الضوء ديالي. الله يكثر خير. دابا المحسنين الله يجازيهم بخير، يكثر واحد خير. كيقطع لي 100 درهم في الشهر، واحد كيقطع لي 50 درهم، كل واحد. مرة كندبر انا عاود، كيجيب الله، كيمشي كنقطع تعبئه، انا ماشي ب la carte. بالتعبئه. كنسرجيها، كنسرجي 50 درهم، مرة كنسرجي 100 درهم، مرة كاين اللي كيسرجيها لي حتى كيصيفطها لي يعني. ايوا، كاين المحسنين، كاين ولاد الناس، كاين ولاد الخير. الله يقويك. هذا هو فاش حنا درنا هذا الفيديو. ها انتم الاخوان، ها انتم، شوف الماء، شوف مسكين كي كيجيب هاد البانيويات وهاد السطوله. ها انتم، ها دابا كيعمر هاد الماء هذا باش كيوفروا التدواش والتصبين. ها انتم، يعني مسكين هنايا مكرفص هنا بالمعقول. كرفيسه فايته فايته. مكرفص فايتة هنا. الثقة، ولكن الحمد لله. الحمد لله. هادشي ما عطا الله، لان هاد البلاد كطالب الصحه. دابا انت السي اسماعيل، دابا انت اللي خانك هي الصحة اللي خانتك. الصحة هي هي. يعني دابا حنا ملي شفنا الحالة ديالك، غادي عذرناك عذرناك. انا اللي كنطلب مع خوتي المغاربه، اللي يطلب في الدنيا ديالو يطلب صحته تبقى له، ما يطلب حتى شي حاجة في الدنيا من غير الصحه. يعني الصحة هي كل انا شيء. حاس بالصحة من منين خانتك؟ عرفت القيمة ديالها شنو. القيمة ديالها. القيمة ديال الصحة هي كلشي، هي راس المال ديال بنادم. الا لو كانت الصحة نعيش فين ما كتب الله. بصح. نعيش ونعيش راسي ونعيش ولادي، ولكن الصحة دابا الله غالب. دابا انت خانتك الصحه، سي اسماعيل، دابا انت خانتك الصحه، وحنا ملي وريتينا الراديو ديال التدواز والوراق ديال الاخر، يعني شفنا في يديك في الاخر، حنا بارطاجينا مع الناس. الله يجازيكم بخير. اللي باغي يشري الجنة هو كيخصو يجي يتعاون معاك الصراحة الله. الله. الوالدين يتعاون معايا، غير شي سكنه هكا نقرب. تقرب الوليدات، يعني يقراو كما قلتي لي. فين نقري وفين تخرج المراة بوحدها، لان المراة دابا ما تصلح لاش تسوق من هنايا، لان الغابة خصها تعرض للحديد القدرب. راني عارف اللي كاين سي اسماعيل، راه باين كلشي تمايا. العروبية راك عارف كي دايره. المراة ما خصهاش تسوق بوحدها باش تقضى لي ولا باش تجيب لي، خصني نمشي معاه. كنمشيو ب 40 درهم ديال المركوب، على ال sac ديال الخضرة كنجيبوه. دابا 40 درهم كتديك وتجيبك؟ يا انا والمراة كانت هي 20 درهم، انا 20 درهم، بين الصبح والعشيه، 10 درهم ديالها و10 درهم ديالها. يعني كتمشيو بجوجكم من هنايا، 40 درهم كتدي وتجيبكم. انا غير كنمشي، غير كنعمر عليها. انت غير باش تمشي. تمشي يعني ما وتهزو في 207، وفي العشية كيكون الزيار، الناس اللي كيتقداو كيجيو، انا ما كنقدش ندحس معاهم باش نجلس باش نهز باش. دابا انت كتمشي مع المراة غير ما تخليهاش بوحدها. غير باش ما نخليهاش. اما ما واخا كتمشي، يعني انت واخا يعني كتمشي معاها انت، ما يعني ما كتعاونهاش في شي حاجه. علاش ما كتعاونهاش؟ لان عندك الرجل مهرسه، اليدين مهرسين، الصبعان والظهر فيه الحديد، ما تتقل، يعني كتمشي مع المراة غير كتعمر عليها وصافي، باش تخليهاش بوحدها. الله يجازيكم بخير. ايوا الله يدير الخير. حنا نخرجوا نصوروا شوية برا باش يشوفوا الناس الارضية ويشوفوا. هنا عندنا الشتا دابا. ها انتم هاد البلاد فاش كاين السي اسماعيل، ها هي. هذا هو الدوار ديالنا. هذا هو الدوار فاش كاينين. ها انتم غير الجبال، ها يعني ما كاين حتى شي حاجة هنا اللي غادي. لان بنادم اللي خاص له شي حاجة في صحته. واحد السيد جاري حتى هو كان مسكين ما كيشوفش. هاد السيمانة هادي راه صالح شي نعاج تكور لهيه في داك الجبل. قيال مسكين في واحد الخندق. من 10 ديال الصباح. انا من داك المشكل هذاك ما بقيتش كنعس ولا كنفكر في هذا المشكل حتى هنا يتوقع لي. لان الصحة ما كايناش. من 10 ديال الصبح حتى بقات نص ساعة المغرب عاد لقاوه الناس. والشتا كتكب عليه في واحد الخندق، ميت راد راسو في واحد الغديره. مات مسكين في ذاك الجبل ليه. مات في ذاك الجبل. ليه في ذاك الجبل ليه. في ذاك الجبل بعيد ليه. كيسرح هو واحد اختو مريضه، كيسرح شي نعاج وطاح، هي اختو كتشوف فيه مريضه ما دات ما جات. جاب داك النعاج الدار وخلاته ما عرفوش فين تاع. دابا انا هذا المشكل هذا ما كنقدش يعني نبعد من الدار. دابا هاد الحالة هذه الحالة ديالك طيحت وعاود طيحت انا. يعني دابا الحالة ديالك انت ما مساعدكش باش تطلع للجبال باش ما تقدش. ما الا مشيت صافي من تما لا. يعني دابا انت عندك رجل يعني ماشي ديال الجبال. عندي رجل. يعني انت حدك غير فد عندي دابا واحد المخطف كنعكز عليه هكا غير بالعسري، بيد العسري، وكناكل بيد العسري، وكندير كلشي بيدي غير باليسار باش كنخدم كلشي. يعني الوضوء ولا التقاشر ولا كذا ولا التدواش ولا كذا، لا ما كانش معايا بلا ما. ها انتم الخوت. ما كنقدش. سي اسماعيل كيقول لك اسيدي هو كياكل بليسريه وكيشرب بليسريه، وإلا لبس كيف التقشيره ديالو بليسريه. اغلبية المراة هي اللي كتلبس ليه التقاشر ديالو وكتوكلو ما يقدش، كيخدم غير بيد وحده، كيقيل مسكين هنا كيبني هنايا. طاح لي هذا الشيء، كان هذا الشيء دابا مدرق. هذا هو الفران فاش كنقرصو، هذا هو الفران فاش كطيبو. دابا هذا راه غير جا واحد الراجل خت المراة هو اللي صوبو لنا، وما مدي هود هذا الشيء. ها هو الفران فاش كنقرصو الخبز. هذا هو الفران فاش كيطيب الخبز. هو هذا. ها هو كما قال سي اسماعيل كاك واحد نسيبو اللي جا عاونو هنايا. ها انت كتشوف كانوا هنا الركايز وحده هنا وحده هنا، هود هذا الشيء هو بالنهار. اييه استر الله ما كان حد هنا موجود هذا، وما غادي يقتل حتى هو بالنهار. طاح هذا الشيء. دابا كنشوف هذا الشيء ما عنده حتى حل. ها هو باش غيرجع في بلاصتو ندرقو على هذا الفران فاش كان. ها انتم الاخوان هذا الشيء كامل كان مبني هنايا، هي طاحت الشتا والريح دات له هذا الشيء كامل. طاح كلشي. ها هو. هي الحالة فاش كي. حتى شي حل. هي الحالة ديال فاش كيكون. ها مسكين ديال الدجاجة، الدجاج ديالك. ديال المراة. ها هو مسكين ديال الدجاج كيعاون به. ها هو كتعاون بهذا الشيء كي ادوات ديال الخدمة ديالهم كيعاونوا بهذا الدجاج. كتعاون بهذا الشيء، كتشري منه شي كسوات للبنيته. ها انت هو مسكين دايرين هاد البيبي هذا كيعاونوا به مساكن. ها هما. ايوا والحالة فاش كيعيشوا هي هادي. الحالة هي هذه. ايوا الحمد لله على ما عطى الله. وهادشي اللي عطى الله الخوت. هو هذا. المهم اللي حنا بارطاجينا معكم هاد الفيديو هذا، اللي شاف فيه راه ربي غادي يجازيه. الله يجازيه. وهذا الشيء اللي كاين. الهضرة صعيبة وعرا بزاف يا ودي، ولكن الحمد لله ما عطى الله. اللهم لك الحمد. والحمد لله سي اسماعيل ما صعش الخير فين كاين. ها انت تشوف مازال دابا داك الطرف كان عندي واحد الحمار حاشاك كنربطو تمايا. دابا داك البلاصة راه غادي تهود دابا، الا تحت الشتا في هاد اليومين غتهبط، غتهود، غتصد عليا الطريق، ما نجبر منين. ويصوب الله سي اسماعيل، يصوب ما الله، نجبر منين نخرج ولا منين نخرج. يصوب الله. والحمد لله. والحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. هذا ما كاين. هذه الجريدة ديالي اللي كندير فيها نعناع، كندير فيها شي قزبور حدا الباب. المرأة اللي كتخدم هاد الشيء بيدها. انا ما كدير هنايا النعناع والقزبور. القزبور ودارت هنا شي بساطة في هاد البلاصة هادي، في الرعاية البساطة اللي كتبقى لها من البساطة ديال الماكلة كتلبسها هنايا، كتحفر لها وديرها. هذا شي كراس كدارتو، ها شوية فين دار شوية ديال القزبر. ايوا كان كتعاون شي شوية، هادشي يقول لك كتعاون شوية الزمان وصافي. صافي. دابا المراة مريضه بالسكر، مريضه بزاف من الحوايج، لان كتفكر بزاف وبزاف بزاف من الحوايج كتفكر فيه بزاف من الحالات ديالي كنفكر. دابا سي اسماعيل المراة قلتي مريضه بالسكر، مريضه بالسكر وال tension، فيها السكر وال tension. السكر وال tension، كتشرب 3 الكينات الغليظة وجوج ديال الرقاق في النهار. ودابا داك الكينه كدير لها واحد الحالة في المعدة. شحال ديال الكيس كنتي كتشرب في النهار؟ كتشرب 3 ديال الغليظة ديال الكينه الغليظة. اييه. وجوج ديال الرقيقة. اييه. ودابا داك الكينه الغليظة غير كتشربها، الا ما كانش عندها الكينه المعدة صافي كترقبع على الموت، كطيح كتقيا حاشاك، صافي المعدة ديالها كطيحها كتفشل. دابا نهار كتقطع داك الكينه ما كتشربهاش كتيحها السكر، كتيحها السكر. لان بقوة التفكر وبقوة بزاف من الحوايج. يعني الحالة اللي وقع لك اسماعيل كنهز عليها كلشي. دابا كلشي رجع على ظهرها هي. يعني كنت قبل ما دير القصيدة كنت هاز المسؤولية، كنت هاز المسؤولية. دابا داك المسؤولية اللي كانت كلشي هي اللي هازاها. تماك المسؤولية اللي كنت كنهزها انا وكان لاقيها هي اللي مكلفة بكلشي، هي اللي مكلفة هي اللي بكلشي. كتعاون يعني الا ما كانت ما خدمت شي حاجة ما كاين والو. انا الرحمة غير في يد الله. سبحانه وتعالى. الرحمة في الله. حنا سي اسماعيل، هذا الفيديو اللي جينا درنا معاك دابا، ديك الشيء كتسنى الله سبحانه وتعالى. خصنا نطلبوا الله كلشي. كلشي في يد. كلشي في يد الله سبحانه وتعالى. كنعاينوا الله. ما يقولكش الله سبحانه وتعالى يكون هذا الشيء السبب باش تخرج بحالك من هنايا. ونطلبوا. يعني من التماره. حنا كنتمنوا الاخوة ان شاء الله الا كتب الله باغيين يتعاونوا معاك، راه يشريوك دار ان شاء الله في رباط الخير في هرمو. ونطلبوا الله. السكن هذيك هي اللي بغى يشري الجنة ديالو مني. داك الشيء اللي قرب. كاين. كنتمنى، عندنا الجامع ما كنصليوش فيها نهائيا، مسدودة. انا لا فايده والو. نتمنى غير نقرب رباط الخير، نصلي الوقات ديالي في الجامع، نكون قريب حدا الجامع. ونكون قريب حدا ولادي يقراو ويروحوا عندي، وهذا الشيء اللي كنتمناه. وما الدنيا دايزه. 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 كلنا نخرجوا منها، لا كلنا. اللي عنده ولا اللي ما عندوش. وسعدت كلنا. سعدت كفاعل الخير. سعدات كفاعل الخير، انت قلتيها. لان حتى حاجة ما كتبع بنادم غدا يوم القيامة الا العمل ديالو. دار شي عمل، دار شي، ربي يجازيه، ربي يخلصو. سبحان انا الله. كنتمنى السكنة غير نقرب الوليدات يقراو. دابا انت هادشي كامل باش توصل الوليدات، تقرب ليهم ان شاء الله الا كتب الله، وكنتمناو الخير. انا اللي كتب الله كتبوه، غير ما نضيعش الدراري في القراية. دابا انا البنت هي غتوصل لي دابا راه في ال cinquième، باقية لها عامين توصل للباك، يعني توصل للباك ما عندي حتى حل. سي اسماعيل، الله يوفق البنيه. وان شاء الله يكون الخير ان شاء الله الا كتب الله. ايوا نطلبوا الله. هذاك الشيء اللي كاين. الله يرحم الوالدين. حنا نبارطاجي معاهم هاد البلايص هادو عاوتاني مع الناس، مع الاخوان. ها انتم السيد فين كيكون. يلا ندخلوا لداخل. واخا مرحبا، كاينه الشاكه. ايوا الحمد لله يا الخوت، اللي خلا او اللي فاق يطلب صحته، يطلب الله يعطيه الصحة، قال صحته هي راس المال هي.